وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا. صلوا على النبي العدنان. دستور يا حبايب. شو قصتك يا ابو حمدي؟ لسه رايح جاي وعم تسبح بهالمية؟ واحسن ما تطلع عليكم الغبرة يا ابو عطا. لك صحيح ما بقول لك لا، بس خلي شغلك لبعد العصر، ما انك شايف العجقة قدامك. مين قال لك مو جاي العصر؟ بعد العصر جاي انا والكناس ابو رضا حتى نعمل تكنيسة مرتبة للحارة والرشرشة اللي شايفها هلا بس مشان ترطبوا. سمسمية، هيلاطية، جوز هند، خبيصة، ملوى ملاوي، تعا تعا يا حباب، تعا يا ولد، بنص فرنك يا بلاش، تعا دوق الملوى، تعا. أهلين عمو، شو بدك؟ عمو عطيني على فستق. فستق على عيني وراسي. ها امسكي، هاتي مصاري، مع السلامة. أهلين عمو، شو بدك؟ على عيني وراسي. تحت امك لشوف. امسك، هات مصاري، مع السلامة. قرب قرب ملوى ملاوي، قرب تعا دوق الملوى جوز هند. عجايبك عجايب، عجايبك عجايب، عجايبك يا زمن عجايب. طابت الفرجة يا خلان، الفرجة بنص فرنك يا ولاد. فستق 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 فستق، احلى فستق لاحلى عمو ابو فوزي. صباح الخير. اهلين عثمان، يسعد صباحك، ان شاء الله نهارك مبارك بالصلاة على النبي. ربنا يخليك. فستق فستق. يسلم وديات الهي. عجايبك عجايب، عجايبك عجايب. قرب يا ولاد. ملوى ملاوي، قرب على التمر هندي بارد، قرب قرب بعد شو، قرب يا حبيبي، قرب قرب يا عطشان، قرب على الهنا، انا بياع الهنا. شرف يا حبيبي شرف، يا ميت اهلين وسهلين. الجو رايق وصاحي. صافي، والبحر موجه وافي، فاضب الحنين للبر والبر عنه بعيد، فضل يهيم في البحر والشوق بقلبه يزيد. الشمس عند الأصيل رخيا شعور الذهب تسبي العيون. بورد يا حبيبي بورد. يسلموا. تعال كل ملوى ابو فوزي حتى يحلى صوتك. ليش كل هالقد شايف صوتي بشع؟ لا والله مو هذا القصد، بس انا بحب استرزق منك لانه رزقتك فيها بركة. إعازك وعوازك وألف رعب انبازك. عمو بدي دبوسك يا ولد. اهلين وسهلين يا وليدات، اهلا وسهلا ومرحبا. ليش تاخرت عمو؟ والله ما اخرني عنكم يا ابني الا الشديد القوي، للضرورة احكام، شو بدنا نساوي؟ يلا عدوا محلاتكم. عجايبك عجايب. يلا عمو فوزي شغلها. شو بالظاهر متشوقين للفرجه مو هيك؟ ايه ماشي الحال، بسم الله الرحمن الرحيم وعليك نستعين. اتفرج يا سلام عالدنيا يا سلام، اتفرج يا سلام عالدنيا يا سلام، في ناس بتنام على ريش النعام، وفي ناس بتموت من جوع يا حرام. يا ابني طالع من جيبك ليرة وعود على الكرسي وحط عيونك على البلورة، وان عجبك منظر رح اعيد ورح اعرض لك يا من جديد هذا الصندوق على صغره حربوق. اتفرج وتعلم منه يا سلام، اتفرج يا سلام عالدنيا يا سلام، اتفرج يا سلام عالدنيا يا سلام، في ناس بتنام على ريش النعام، في ناس بتموت من جوع يا حرام. عجايبك عجايب، عجايبك يا دهر عجايب. كان يا مكان في قديم الزمان لحتى كان في رجال فقير شغيل تعيب بقى سيدي، ما له حظ بهالدنيا، بيضربها يمين بتجي شمال والزمن عم يعاكسه. وكان في عنده بنتين صبايا حلوات بقى سيدي، وحدة اسمها يسرى والتانية اسمها فدوى. وهالفدوى الضرسانة كان صوتها حلو كتير، والمسكين أبوها كان رجال فقير وخايف على حاله يموت فجأة ويتشنططوا بناته من بعده بقى سيدي، بحيث إنه ما لهن حدا بهالدنيا غيره. وكان كل همه يجمع حق بيت ملك بقى سيدي حتى يقاوي فيها البنتين الصبايا، بسبة إنه ساكن بالأجار بضيعة فقيرة معترة. ويا دهر يا ماشي عكيف ابليس، بترضي اللئيم بتزعل القديس. عجايبك عجايب، عجايبك يا دهر عجايب. فدوى، شو رايك تقيمي هالروب من ايدك وتغيري طعم تمك بكم عمبايه؟ لك والله مو جاي على بالي، خليني اكمل خياطة هالروب. قولي على قامة هالروب صار مثل الممسحة، يعني والله عيب تلبسيه بعد هلا. وبعدين بصراحة بصراحة صار للكب. يعني في عندي غيره لألبسه. المهم هلا أنا جاي على بالي أسمع صوتك كثير، صار لي زمان ما سمعت منك ولا غنية. لك صدقيني مو جاي على بالي غني. هلا رح تدللي علينا؟ تصطفلي، قال لا تقول للمغني غني ولا للرقاص رقص. طيب شو بدك تسمعي؟ بدي اسمع لأم كلثوم، لسعاد محمد، يعني المطربين هدول. من عيوني التنتين تكرمي. يا ظالمني، يا هاجرني وقلبي من رضاك محروم، تلواني وتكويني، تلواني وتكويني، تحيرني. تشكي تخاصمني وتغضب لما أقولك يوم يا ظالمني، وتغضب لما أقولك يوم يا ظالمني، وتغضب لما أقولك يوم يوم يا ظالمني. لك يسلم لي هالصوت يا فدوى، قسما بالله لما بتغني بنطرب من جوات قلبي، مو لأنك أختي، بس صوتك فعلا حلو. طيب شو الفايدة إذا بابا ما عم يخليني غني قدام حدا؟ على هوا ما فهمت منه هديك المرة، قال بيخاف الناس يحسدوكي ويصيبوكي بالعين. إيه لا ستي، مو مشان هيك ما عم يخليني غني. لكان مشان شو؟ تتذكري ام راتب يلي زارتنا بالصيف الماضي؟ ام راتب حنفي؟ بذاتها. شو بها؟ يا ستي طلبت من ابوك يخليني غني بعرس ابنها هيثم، قام رفض وانهز بدنه وما عاد حكاها اكثر من شهرين. ليش بقى؟ شو اذنبت المخلوقه معه؟ قال مو عيب عليها تعرض عليه مصاري. ليش عرضت عليه مصاري؟ ايه نعم يا ستي، قالت له رح اعطي فدوى ليرة ذهب مجيدي بس لتخلص الحفلة، وهو سمع هالسمعه وطار عقله وجن جنانه وانبحت عليها فرد بحته. قال لها شو شايفتيني مربي عندي انا؟ بديعه مصابني ولا بنات مكنو؟ هو هاد طبع ابوكي من يوم يومه، نفسه عزيزه عليه كثير وبخاف علينا من نسمه الهوا، وهالشي زاد معه بعد ما توفت ماما الله يرحمها. طيب والله ما فيها شيء، لك واذا غنيت بمصاري خليه يعتبر هالشغلة هديه اكراميه تقدير لصوتي، شغله طبيعية وما فيها شيء مخجل. اي مزبوط، بس ابوكي بخاف عليك تصلتي على المهنة وتصيري مطربه عن جد. بالله شو؟ واذا صرت مطربه عن جد، شو المطربه حرف ساقط يعني؟ طيب ليش عم بتقولي هالكلام الي؟ اذا كنتي شاطرة قولي لابوكي. اعوذ بالله، ما بسترجي افتح له هالسيره منوب. لا واللي بيحرق القلب اكثر يا يسرا انه ابوكي عم يشتغل بياع خضرة على البسطه، يعني فقير ومعتر وبالزور عم يطالع لقمة يومه. بقى اجباري لازم فكر شلون بقدر ساعده انا وياكي. هلا قيمينا من هالحديث وغني لنا شي غنية لليلى مراد، لانه اذا فتحنا السيرة ما رح نخلص منها لبكرة. بتأمري يسرا خانم، تكرم عيونك. اسأل علي وارحم عيني من دمع رايحة ودمع جاية، اسأل علي حبيبي انت انت الوحيد، ومهما تقسى حبي يزيد، لا ليا غيرك ولا ليا حد، ولا افتكر لك غير كل ود، وعشان بحبك صعب عليا واقول غرامك ما كانش ليا، يلي غرامك كله قسية اسأل عليا. يلا على القرنبيط، يلا على الليمون، قرب يا خالي قرب. ملفوف ملفوف وزهرة يا زهرة مع بصل وليمون. ملفوف، يلا على الملفوف. قرنبيط، يلا على القرنبيط. قرنبيط قرنبيط بندورة خيار وخس، الكيلو بربع مجيدي وبس. على العافية فدوى. أهلين أبو رشيد، أهلا وسهلا مرحبا، شلونك؟ الحمد لله، أنت كيفك؟ طمني. والله الحمد لله، على السراء وعلى الضراء. شو؟ شايف بضاعتك مثل ما هي، شو ما بعت شي اليوم؟ والله يا أبو رشيد الحالة دارة تمام، وما بعرف ليش أهل الضيعة ما عم يشتروا مني، مع إني الله وكيلك عم إجي بعربيتي لخدامتهم لقدام بيوتهم، بس عبس عبس أخي. أبو فدوى ما له حظ بهالضيعة، ولا له رزق ولا له شيء. اتكل على الله يا رجل، شدة وبتزول. بتصدق بالله يا أبو رشيد إني عم فكر اترك هالضيعة؟ وليش لحتى تتركها؟ حدا بيترك ضيعته يا أبو فدوى؟ أخي شو بدي ساوي؟ بدي غير بلاد وعباد، بركي هالدهر بحن علي شوي وبيضحك لي. طيب وين فكرك تروح يعني؟ والله عم فكر روح على عين التفاحة. مو بعيدة عليك عين التفاحة؟ ولو كانت بعيدة بدي جرب فيها حظي. بتعرف حدا هنيك؟ لا ما بعرف غير رب العالمين. والنعم بالله. هات لقلك زلي كيليين ليمون وراس ملفوف. إيه على عيني وراسي، تكرم شواربك أبو رشيد. منيح هذا؟ ماشي حاله. قرب يا روحي وشوف الخضرة، مو كل يوم والتاني بتلاقي زهرة. خده منيح طابش، يلا منيح هاد. ماشي حاله. بدك كيلين ليمون قلت لي؟ ايه بس نقي لي اياهم زراف، ما بدي اياهم هيك مطعوشين. على عيني وراسي، ما في شيء مطعوش عندي. بسم الله الرحمن الرحيم، كل حبة واختها. شو هالحكي يا بابا؟ عم تحكي جد ولا عم تمزح معنا؟ طبعا عم بحكي جد. شو اخذنا على عين التفاحة كمان؟ والله بعيدة. لك يا بابا انتو شو بتفرق معكم؟ هون قاعدين ببيت اجار وهنيك رح نقعد ببيت اجار، والرزق على الله. بقى ليش مستغربين كل هالقد؟ مانا مستغربين بس يا بنتي خلاص انا قررت ومشي الحال، واذا عزمت فتوكل، ومطرح ما بترزق الزق. طيب بابا عندي فكرة. شو هي؟ ما بعرف، هو بصراحة بدي أقولها بس خايفة ما تعجبك. انتي قولي ولا تخافي، وإذا عجبتني وحياتك رح وافق عليها فورا. طب ليش انت حامل السلم بالعرض؟ شلون يعني؟ ما فهمت عليكي. يعني ليش ما بتخلينا نساعدك أنا وأختي؟ كمان ما فهمت عليكي، شلون تساعدوني يعني؟ يعني ليش ما بتخلينا نشتغل؟ ايوه هلأ فهمت عليكي. وشو بدكم تشتغلوا بقى من غير شر؟ يعني أي شيء بابا، أي شيء. مثل شو يعني؟ ما بعرف شو بدي أقول لك بس ليكون بدك تشتغلي مغنية بالعراس؟ لا لا بابا مو هيك، مين جاب هالسيرة هلا؟ لكن شو ممكن تشتغلي أنت وياها؟ فهموني حتى أفهم. يعني ليش ما بتخليني أشتغل بالخياطة؟ أنا وأختي بنعرف هالكار مزبوط، والشغلة ما بدها أكثر من حق الماكينة. ايوه، ومنين بدي اجيب حق الماكينة ست الحسن؟ يعني هذا هو السبب ولا أنت ما بدك إيانا نشتغل؟ ولك بنتي مصاري بين ايدي ما في، ما في، منين بدي اجيب؟ ويا دوب أمن إجرة البيت اللي بدنا ناخده بعين التفاحة، بقى شو تشتغلوا ما تشتغلوا؟ بس والله خطوة جريئة إنه الواحد يترك ضيعته. طيب يا بنتي، إذا ضيعتي ما عم تطعميني خبز، شو بدي ساوي بضيعتي؟ سف ترابها، كحل عيوني بمرآها، آكل ورق شجرها، أرمط حجارها. بابا معلش لا تهز بدنك من شان الله، نحن معك باللي بدك اياه. بابا شو رأيك نحضر لك العشاء؟ ماشي الحال، حضروا لي العشاء يا بنتي، جوعان، عملي لي سلطة. حاضر بابا. غني لي شوي شوي، غني لي وخد عيني، غني لي شوي شوي، غني لي وخد عيني، خليني أقول ألحاني تمايل لها السمعين، خليني أقول ألحان يتمايل لها السمعين، وترفرف لها الأغصان النرجس مع الياسمين، وتسافر بها الركبان طويل الفافي. طي شوي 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 شوي، غني لي غني خد عيني. وبلا طول سيرة يا خلاني، ضل أبو فدوى بضيعة تل التفاح أكثر من سنة، والحالة معه كل ما لورا، والمسكين ما كانت تتعدل معه. تيتي تيتي مطرح ما رحتي مطرح ما اجيتي. أجار البيت بقى سيدي ذبحه وهو لساته بمطرحه، وكل ماله عم يخف مربحه، وما كان يبتسم له الحظ، وصار فطوره زيتونة وعشاه جزمز، والنحس ضل ملازمه بقى سيدي ورفيقه، وما في إنسان قدر يفرج له ضيقه. وتفرج يا سلام عالدنيا يا سلام. شو بدك تساوي بابا؟ والله يا بنتي محتار، وبصراحة ما كنت متصور يصير فيني هيك، لكن العمى على القصة فعلا يلي بيطلع من داره بيقل مقداره. طيب بابا ليش ما بنرجع على الضيعة طالما وصلت الحالة معك لطريق مسدود؟ هو فعلا الرجعة للضيعة أحسن، يعني على المقلي في هنيك بعض الناس، بعض الأصدقاء، بعض القرايبين، بعض الناس من أهل الخير، والواحد إذا ما استفاد منهم بيتروحن فيهم. أما هون ما في حدا لحدا. الله وكيلكم يا بناتي عايش بين هالناس بهالضيعة مثل عيسى بين اليهود. طيب شو رح تساوي هلا؟ أنا رايح بكرة على ضيعتنا حتى أدرس الأحوال هنيك وبرجع بخبركم. يعني ما رح تاخذنا معك؟ مو محرزة بابا، كلها يومين بالكتير. طيب بابا ليش ما بتحاول تتدين منه؟ لا تقولي، فهمت عليكي. أنا الحقيقة رايح لعند أبو رشاد حتى أتدين منه، ومثل ما بتعرفوا أبو رشاد زلمة غني ورفيق عمري من وقت ما كنا صغار، ومن مدة شهر رجع من السفر سالم غانم والله فاتحة بوشه، بقى بركي بديني كم قرش حتى استر حالي فيهم. ليش بدك تتدين منه مبلغ كبير؟ ولك يا بابا الدنيا ما لها أمان، وبصراحة انتو صبايا حلوات وصغار وخايف عليكم تنضاموا من بعدي إذا الله أخذ أمانته. بعيد الشر بابا، شو هالحكي؟ بعد عمر طويل إن شاء الله. المهم هلأ أنا حلمي بهالدنيا إني اشتري لكم بيتي آويكم وبعد منها بيرتاح بالي، ويلي بيبعته وقتها الله ما أحلى. يعني بدك تتدين مشان تشتري بيت؟ مو أحسن من الأجار ولك بابا؟ قسما بالله ذبحني هالأجار. وفكرك أبو رشاد رح يساعدك يعني؟ هذا الأمل يا يسرى، لأنه أبو رشاد إنسان شهم وما بعتقد يقصر، ما بعتقد أبدا. والله يا أهلين وسهلين بأبو فدوى، شرفت وأنست. تسلم يا أبو رشاد تسلم. شلونك أبو فدوى؟ شو أخبارك؟ شلون فدوى ويسرى؟ أكيد صاروا صبايا. إيه طبعا، مخدومتك فدوى صار عمرها 22 سنة، ويسرى يعني ماشية بال21. ما شاء الله حولن، الله يسلم لك إياهم يا رب. الله يسلمك ويخليك. وانت شو اخبارك ابو رشاد؟ إيه طولت علينا الغيبة بهالسفره. شو بدنا نساوي يا ابو فدوى؟ الواحد بده يغير بلاد وعباد لحتى يلحق رزقه. خير ابو فدوى، شايفك مزعوج. لا والله مالي مزعوج، بس البلاد والعباد إلها قصة عندي. وشو قصتها بقى؟ يا سيدي أنا غيرت بلاد وبدلت عباد، والفقر معي كل ماله عم يزداد. ليش أنت شو عم تشتغل بهالأيام؟ بياع خضرة على البسطة، هذا اللي علمني إياه الوالد. وبصراحة خايف، يعني خايف يا أبو رشاد، خايف على حالي موت قبل ما أمن هالبنتين بشي بيتي قاويهم. ولا يهمك يا أبو فدوى، طول بالك ولا يهمك. قوم هلا غسل وشك حتى نتغدى، وبكره إن شاء الله بتحكي لي همومك بالتفصيل. قوم معي قوم معي. يا الله. لساته صوت فدوى حلو. ايه سيدي لساته حلو. تفضل. بصراحة يا أبو فدوى أنا من امبارح حاسس إنه في بتمك حكي كتير ومستحي تقلي إياه، مشان هيك تركتك ترتاح حتى تتمالك نفسك. وأنت من صغرك ابن أصل وخجول ونفسك عزيزة عليك، بس أنت بتعرف بيني وبينك ما في لا حاجب ولا بواب. فقل لي شو مشكلتك وشو عم يخطر ببالك؟ والله يا أبو رشاد حالتي ما بتسر منوب. تركت ضيعتي ورحت على عين التفاح وبقيت فيها سنة، والحال كل ماله عم يتدهور. يعني شو بدي أقول لك، الدهر كل ماله عم يجور علي يا أبو رشاد. والله يا أبو فدوى الإنسان لو جرى جري الوحوش غير رزقه ما بيحوش، وبالنهاية ما بصيبك غير نصيبك. بقى هونها بتهون وصغرها بتصغر، والحقيقة ما في حدا بهالدنيا مرتاح سواء كان معه ولا ما معه. بقى قل لي شو المطلوب مني؟ والله يا أبو رشاد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا تخجل أبو فدوى، قول قول، أنا صاحبك ماني غريب. الحقيقة يا أبو رشاد أنا لازمني شوية مصاري حتى أرجع لهالضيعة واشتري بيت صغير قاوي فيها البنات، وأملي فيك كبير يا عزيزي. ولا يهمك، أنت حبيبي وصلت. قديش بدك؟ يعني شي 20 ذهبة، وبسدد لك ياهن إذا الله راد بعد سنة من هالتاريخ. على عيني وراسي. الحقيقة أنا كنت عرفان إنه بدك مبلغ كبير وعملت حسابي. تفضل هي 20 ذهبة. يسلموا هالديات ويخلي لي اياك يا ابو رشاد، ويطول لي بعمرك ويستر على حريمك مثل ما سترت على حريمي يا حق. ولو يا ابو فدوى انت رفيق عمري وحبيبي. معلم ابو رشاد، البقرة عم تتعذب بالولادة ومدري شو صاير لها. يلا جاي جاي، عن اذنك لحظة لاشوف شو القصة وراجع لك. ايه تفضل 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 ابو رشاد. شيء وين الكيس؟ لك هلا اعطاني يا زلمة. اعوذ بالله، وينه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الزلمة ما قرب صوبي منه. معقولة؟ شو بدي اقول له هلا؟ معقولة اساله عن الكيس؟ اكيد بده يقول عني محتال. حسبي الله ونعم الوكيل. شو هالحظ اللي الي؟ هلا كان هون. والله يا ابو فدوى وشك خير علينا، البقرة جابت عجل بيطير العقل. خير ابو فدوى، شو بك؟ لا لا سلامتك، ما في شيء، بس خليني اتيسر هلا، تاخرت على بناتي. خليك هلا وبكره بتتهون. لا لا معلش، خليني امشي اليوم. طيب نتغدى سوا. ولو ديارك عمرة، يشهد الله علي ما قصرت. يلا بالاذن هلا. ابو فدوى اذا بتعتاز اي شيء تاني امانه ها بتيجي لعندي فورا وانا بخدمتك. وبالنسبة للمبلغ لا يكلك فكر، بتسدده على مهلك. انا الحمد لله الله مفضل علي. كتر الله خيرك. يلا بالاذن. الله معك، الله معك ابو فدوى، سلم على العيلة ها. مع السلامة. شو هالحكي بابا، معقول؟ قسما بالله يا فدوى كأنه جني أخذ هالكيس من قدامي واستكتروا علي. اضرب عليك يا بابا أنت وهالحظ الأسود، ولي على قامتي عليك، ليش هيك عم بيصير فيك؟ والله ما بعرف يا يسرى، رح أجن والله، رح أهستر. حكايتي ما بيصدقها لا جني ولا أنسي، بالظاهر الله يعني مو كاتب لي عيش طول عمري مرتاح. طيب وليش ما قلت لأبو رشاد إنه الكيس ضاع؟ ولك بنتي شلون بده يضيع؟ لسه هلا الزلمة اعطاني اياه، والله صحيت اقول له انه ضاع، لانه اكيد ما راح يصدقني وراح يظن انه انا عم بحتال عليه. طيب انت ما تحركت من مكانك؟ الله وكيلك يا يسرى ما قمت من محلي، يعني بعلمك كان الكيس جنبي، بعلمك طار الكيس من جنبي وشلون ما بعرف. طيب وهلا شو بدك تساوي؟ هلا بدي سدد المبلغ للزلمه بعد سنة حسب الاتفاق. بدك تسدد له 20 ذهبة؟ اي والله لو اشتغلت ليل نهار ما رح تقدر تسدد له هالمبلغ. مجبور يا بنيتي مجبور، شو بدي ساوي؟ طب انا عندي فكرة. شو هي؟ نحن لازم نشتغل ونساعدك ولا تقول لا هالمرة. والله ما بعرف شو بدي لكم يا بابا. عيني بترف يا حبة عيني، يلي سرقت النوم من عيني. عيني بترف يا حبة عيني، يلي سرقت النوم من عيني. خير ان شاء الله ده بعدك، والله والله ده بعدك كان على عين على عين على عيني. ميلي يا حلوة على الجنبين، والله ما شافت زيك عين. ميلي يا حلوة على الجنبين، والله ما شافت زيك عين. جبت الحسن ده كله منين؟ جبت الحسن ده كله منين؟ واعمل ايه لو غاب عن عيني؟ على عيني اشيلك، على عيني، على عيني اشيلك، على عيني. عيني بترف يا حبة عيني، يلي سرقت النوم من عيني. خير ان شاء الله ده بعدك، والله والله ده بعدك كان على عيني على عيني على عيني. كيف بتشتغليهن هدول؟ بسنارة وحدة. ومن وين بتجيبي الأشكال؟ من عقلي. فعلا شاطرة. قديش حقها؟ سماحية نفس، قد ما بدك تدفعي. رح ادفع لك ربع مجيدي، مليح هيك؟ مو قليل الربع مجيدي؟ طب اعطيني غطا ترابيزة صغير ورح ادفع لك مجيدي، منيح هيك؟ تفضلي، نقي على كيفك. رح اخذ هاد، ماشي الحال؟ ماشي، ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيكي، واذا عملتي موديلات جديدة تعي ورجيني اياهم. نحن لازمنا غطا طاولة ل6 اشخاص. تفضلي لورجيك الطاولة. تفضلي تاكليهم بالهنا ان شاء الله. يسلموا ايديك، يلا معك، مع السلامة. يا رايحين ع حلب حبي معاكم راح، يا محملين العنب تحتي العنب تفاح، كل من حبيب ومعه انا حبيبي راح، يا ربي نسمة هوا تردي الحيل ليا. درائن درائن، والله ما شلحته شلح لحاله هالدرائن. درائن يلا على القاقون مثل الحلاوة هالقاقون. مرحبا عمي. اهلا وسهلا ومرحبا، اهلين وسهلين. اذا وصيتك على مقعود تين بتساوي لي اياه هون؟ والله هو بصراحة هالشغلة مو شغلتي، بس تكرم عينك. كم قطرميز بدك انت؟ 3 قطرميزات. تفضل. وهي رعبوني، امتى بيخلصوا؟ يعني بعد اسبوع ان شاء الله بيكونوا عندك. عظيم. انا بيتي هداك اللي براس الحارة يلي منشور عليه الخسيل، عرفته؟ ايه بعرفه، عرفته. شوفي يا فدوى، انا عرسي بعد 10 ايام واهلي ما بدهم يجيبوا مغنيه، بس انا مصرة اجيب مغنيه. بدي اعمل طنه ورنه بعرسي، جكاره بعرس فوزيه اضماني، لسه رافعت لي انفها للسما. ايه وشو المطلوب مني يعني؟ بدي اياكي تغني قدامي، واذا عجبتيني رح دللك بالاجرة. يعني كم ساعة بدك يعني غني؟ مفتوحة. وبالنسبة للاجره لا لك فكرة. هاتي فدوى سمعيني لشوف، على قد ما حكولي عنك صرت متشوقة اسمع. ايه على عيني. يا الله يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم يا رب. شو لوين رايح بابا؟ شو هاد اللي اخذه معك؟ بدي اروح على بستان مالك بيك حتى طعم له الشجر. وشو بفهمك انت بهالشغلة؟ لك بابا شو بدي ساوي؟ قال شو جبرك على المر؟ قال له القمر. طيب اقعد اشرب معنا كاسة متة قبل ما تروح. وانت اللي قلتي بابا. حاضر. يا الله. بابا معقول تهلك حالك بهالشكل؟ والله عم بشفق عليك، يعني يا من تراك ليل نهار عم تخفق من محل لمحل وعم تشتغل شغلات متعبة. بصراحة أنا خايفة كتير على صحتك. ليش أنتم ما عم تتعبوا معي كمان؟ هي أختك يسرا رح يدوبوا عيونها من الحياكة وشغل السنارة. ولا يهمك بابا، المهم تجمع 20 ذهبة وترجعهم لأبو رشاد. آخ يا بنتي، آخ آخ على هالزمن الغدار والحظ المنحوس. لا ويا ريت استفدنا من هال20 ذهبة شيء. سم الموت إذا شفنا مجيدي واحد وفوق منا غربة من الضيعة وشنطتها. بابا قديش بقي لحتى يكمل معك المبلغ؟ والله لسه كتير يا بنتي، لأنه المبلغ كبير والله يعيننا على التدبير. ماشي الحال، ادعوا لي بابا. الله معك بابا. يا الله يا الله أنت المعين يا رب العالمين. يا الله يا الله. أبو فدوى الله يعينه قال له كتير محبينه وخايف يتوفى يا حرام وما في مين يوفي دينه، وتفرج يا سلام عالدنيا يا سلام، في ناس بتنام على ريش النعام، وفي ناس بتموت من جوع يا حرام. عجايبك عجايب، عجايبك يا دهر عجايب. ليه يا بنفسك بتبهج، هو انت ظاهري حزين؟ العين تتبعك، هو طبعك محتشم ورزين. ليه يا بنفسك بتبهج، ليه يا بنفسك بتبهج، هو انت ظاهري حزين. يا ابو فتوى، ابو فتوى، هذا ابو رشاد يا بنات. ابو رشاد؟ وشو جابه هلا؟ اكيد جاي يطالب ال20 ذهبة لانه صار ماضي على موعد التسديد سنة كاملة. الله يستر. ابو فدوى، شلونك يا ابو فدوى؟ اهلين ابو رشاد، اهلا وسهلا. يا اهلين، يا مرحبا، يا اهلا وسهلا ومرحبا. مرحبا يا صبايا. اهلين عمو. ما شاء الله صاروا كبار واحلى من زرار الورد. الله يخليك ويسلمك. تفضل ابو رشاد، تفضل. يا اهلين وسهلين. اعملوا شاي، اعملوا شاي. شلونك يا ابو فدوى؟ شلون الشغل معك؟ والله يا ابو رشاد الزمن معاكسني شوي، والمعيشة صايرة يعني شلون بدي اقول لك؟ معلش بابا، يا ريت تتركونا شوي. ليش لحتى يتركونا؟ أنا بدي أحكي كلمتين وبدي إياهم يسمعوا. عدو عمو عدو. أبوكم يا بنات أجل عندي السنة الماضية وأخذ مني 20 ذهبة حتى يشتري لكم بيت ويقاويكم فيه. صحيح يا أبو رشاد، الله يكتر خيرك. والحقيقة أنا يعني هلا المهم أنا أعطيته المبلغ وقلت له يسدده على مهله. صح يا أبو فدوى؟ صحيح، بس يا أبو رشاد الدنيا مثل ما لك شايف يعني. ومرت السنة وأبوكم ما رجع على الضيعة، وأنا سافرت وما رجعت على ضيعتي إلا من يومين بس. الحمد لله على السلامة يا عمو. الله يرزقنا ويرزقك يا رب. بس بتعرف أبو رشاد، والحقيقة أبوكم ما أخذ المبلغ معه. عفوا عمو، ما فهمت عليك. يعني ال20 ذهبة يلي أعطيته إياهم بالكيس الأحمر أبوكم ما أخذهم معه. شلون يعني؟ وإذا بتتذكر يا أبو فدوى، أنت كنت قاعد وساند ظهرك على حيط البستان، ومن يومين أجى ابني حتى يصلح الحيط، قام لقى بقايا كيس أحمر منسول فوق الحطبات و20 ذهبة بقلب الحطب. بقى بتعرف شو اللي صار يوميها؟ لا والله ما بعرف شو صار. اللي صار إنه طلعت فارة من جوات الحيط، سحبت الكيس من جنبك من دون ما تحس، ورشاد ابني الله يرضى عليه بعد سنة لقى الذهبات. لا ال20 ذهبة؟ ايه نعم، بالتمام والكمال. وابوكم الله يحفظ لكم اياه استحى يقول لي انه ما اخذ المبلغ، خاف اني ما صدقه او اقول عنه انه محتال او عوانطجي، وطلع من عندي يومها والله يعلم شو كانت حالته. بقى تفضل يا ابو فدوى، هي 20 ذهبة إلك ولبناتك حلال زلال. واعتبر هالمبلغ هدية مني إلك، لأنه يبدو لي رب العالمين قاسم لك إياهم من عنده، وأنا الحمد لله الله كافيني، وأنت رفيق عمر وحبيب وطيب، ومن واجبي وقف جنبك بمحنتك. شكرا يا أبو رشاد، شكرا يا حبيبي. هلا ارجع على الضيعة أنت وعيلتك واشتروا البيت اللي بدكم إياه، وإن شاء الله ألف مبروك عليكم. قسما بالله مالي مصدق يا ناس، مالي مصدق يا عالم. سنة كاملة من الشنطة والمرمطة والتعتير والشقة، وكله بسبب فارة. فارة. افرح يا قلبي لك نصيب تبلغ مناك ويا الحبيب، افرح يا قلبي. وهكذا أيها الأصدقاء ضحك الزمان لأبو فدوى، وبعد مدة جوز رشاد فدوى، وفدوى قعدت قبل عرسها تتدرب على الأغاني مع العواد، وحبت تغني هي بنفسها قدام كل العباد. وتوتة توتة خلصت الحتوتة، حلوة يا ترى ولا مفتوتة؟ يلا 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 نشوف. يا أولادي حلوا عني واوعكن تملوا مني، عندي بكرة فيلم جديد من إخراج مأمون بني، مأمون بني. عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا. عشنا وشفنا، عشنا.